الحمد لله عالم سر وجهار، خالق صحاريها وسما وخالق بحور. جتني بشارة خير ويا حلوة أخبار، عقب السنين الممحلة بتزهور. الحمد لله عالم سر وجهار، الحمد لله عالم سر وجهار، خالق صحاريها وسما وخالق بحور. جتني بشارة خير ويا حلوة أخبار، عقب السنين الممحلة بتزهور. 11 عام وقلبي تقل نار، والحمد لله. حصريا على استوديو طلبك محدود لتنفيذ الزفات والشيلات بالأسماء حسب طلباتكم. للطلب أو الاستفسار يوجد اتصال على 055 751 0552. شكرا لاختياركم ودامت أفراحكم. استوديو طلبك محدود. طيب مغوار خيله لجل ضيفه ذباحه ومعذور، زانت لنا الدنيا وزانت لنا الدار، وهلا تباشر الفرح. حصريا على استوديو طلبك محدود لتنفيذ الزفات والشيلات بالأسماء حسب طلباتكم. للطلب أو الاستفسار يرجى الاتصال على 055 751 0552. شكرا لاختياركم ودامت أفراحكم. استوديو طلبك محدود. حصريا على استوديو طلبك محدود لتنفيذ الزفات والشيلات بالأسماء حسب طلباتكم. للطلب أو الاستفسار يرجى الاتصال على 055 751 0552. شكرا لاختياركم ودامت أفراحكم. استوديو طلبك محدود. دار الشلا وطيبهم فعل مخبور، وامك حفيدة حاتم الطيب مغوار. وحصريا على استوديو طلبك محدود لتنفيذ الزفات والشيلات بالأسماء حسب طلباتكم. للطلب أو الاستفسار يرجى الاتصال على 055 751 0552. شكرا لاختياركم ودامت أفراحكم. استوديو طلبك محدود.